باش نصيفط لشي حلاوه، حلاوة دابا. بلاتي نشوفوا الدري سوا. الياس. السلام عليكم دريس. لاباس؟ الله يحفظك اخويا، كي داير شوية انت؟ اخبارك؟ راك عزيز. الله يحفظك. الله يحفظك. تلعب معايا جولة؟ لا. علاش؟ انت ما كنلعبش الجولات. صافي ما كتلعبش الجولات، ماشي مشكل. تهضر معايا شوية. انا نهضر معاك شوية، رتاح شوية، راني معصب بزاف. لابس السوني ديال الوداد. انا؟ ما انا غادي نحيدو غادي عرفتش لابس. لا لا لا، خليه رجاك في الفنون. انا ما عرفتش اش لابس. ايوا ادريسو كي داير؟ كاين شي clash اخويا؟ قالوا لي كلاشيني اخويا. كلاشيني خويا، كلاشيني انت اخويا انت. الله يحفظك. قول لي واش كتسجل انت ولا انتوما ما عارفش دابا غيكون الحقيقة كتسجل في الميكرو ولا كيفاش كدير؟ فين الاستوديو كتسجل؟ شوف انا نقول لك فين كنمشي. كنمشي للاستوديو نسجل، كنكتب الكلمات كنمشي للاستوديو نسجل. لا دابا قول الحقيقة، دابا واحد اخر كيغني ال track وكيديروا صوتك نتايا فوقو، كتسمى مات ال ID ولا مات ال ID؟ لا لا لا، شوف انا كنكتب الكلمات وانا كنكتب الكلمات وكنسجل في الاستوديو، هذه هي الحقيقة. يلا يلا دير لي شي freestyle من دوك جوج تراكات اللي خرجتي انا دابا نغني لك. شوف ما تطلقش ليا من ريدمي، لا غني لي freestyle. قول على ادريس، قولوا نحن عدنا احلام كثير، نحن عدنا نمروا عليا في الراب، قالوا لي متوحد، كنحسب راسي باتمان. فين مشيتي؟ باتمان مشى. العربي هنينا ماشي خناق الله، الشعب العربي هنينا فوق كيبوطا نفسها. هذيك البوطه من نفسها راه بغات من نفسها، راه مشكلة، راه تقدر يتخنق كلشي اللي في الدار. الله يحفظها صاحبي، شي بنادم واخا يكون البرد يخليه شرجم محلول. شوف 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 نقول لك، انا ما تهينش صحاب التوحد، شوف ما تهينهم. كنهينهمش انا ميسي صاحبي، راه ميسي متوحد صاحبي. تهينهم. شوف انا اللي كنكتب ال track وانا اللي كنسجل في الاستوديو. لا عرفت، وانت اللي كتقرا وانت اللي كتدرس وانت الواعر وانت اللي كتفطر الصباح وكتغدى وكدير ال goûter وربعه الوجبات وانت اللي حلاوة وانت اللي كتفرج في الدوزام. حنا لا شيء، حنا تشدينا، حنايا كنخصو الهضرة، حنا موسخين. انت هو كلشي اخويا ادريس. المهم حنا عقلنا بقى مزيان دايرين ليه السلوفان. المهم هو دير السلوفان للمخ، اما الجسد والهضره وداك الشيء ماشي مشكل، اما لا هرب لك الفريخ مشكلة. شوف باش انا ما شفتش، شوف نقول لك، باش انا ما كنتش. نقول لك انا اللي كنكتب ال track وانا اللي كنمشي للاستوديو نسجل. باش نقول لك اللي كاين، ولا كان شي فكرة ان الناس ديال التوحد ما قادرين يديروا حتى حاجة، انا قادر. لا لا شوف نقول لك واحد الحاجة اخويا ادريس، انت ما فيكش التوحد، انت فيك العصب. انا راه صحابي متوحدين، راه اليوم ميسي صاحبي متوحد، ما يمكنش نهين المتوحدين، راه انا اكثر من متوحد، انا راه متصفر وما كنطلبش التعاطف. انت فيك العصب في المصران، انت ما فيكش التوحد ادريس، حيت اللي فيه التوحد ما يجيش اللي يسمع الغاوت. الشي في ال terrain ديال وسام واحد الدري كان فيه التوحد، دخلوا يتفرج داير casque، خاصك تكون داير casque، حيت المتوحدين ما كيغوتوش وما كيبغيوش الصداع، انت كتدير الصداع، اذا ما فيكش التوحد ادريس. شوف نقول لك، انا عندي التوحد والتوحد ديالي صعيب وجاني انهيار عصبي في ال sixième، وما باغيش نهضر على هذا الموضوع هذا وهذا الموضوع انا كيعصبني والله. انا راه واحد الدري صاحبي، فاش كنا في 2013 كان كيصحابها بصح، double في الباك، جا عندي بدا يبكي قال لي غنمشي ننتحر، كان غادي ينتحر في الواد. قلت لي اجي راه ما عندك ما دير به، قلت لي راه واخا غتشدو ما عندك ما دير به، كون خليته. وسبحان الله جا عندي البارح القهوة عطيتو افرانك، قال لي والله الا عندك الحق، قال لي انا دابا خدام بخير مروج الوقت، خدام في واحد البنكه. تصور كون خليته انتحر. ما تبقاش تعصب مع القراية، القراية راه غير قرا، القراية راه هي كلشي في المغرب اصلا، ما خاصكش تعصب معاها باش تركز فيها، حيت لما كنتيش قاري راه ما يمكنش اصاحبي انت غادي ت investir فلوسك في المغرب وانت ما قاريش اصاحبي، راه c'est une invitation. ادريس 5 أس 1 ناقص 0 أس 20 كم تساوي؟ تقطع ال live، تضرب لي ال live ولا تضرب هو. شنو درت انايا؟ انت ما درتي والو، هما اللي كيديروا. ادريس راك خويا وحبيبي، كي داير انت؟ لا حفتاك. الله ينورك اخويا، راه كينسى دغيا، 2 دقائق وكينسى، راه كلشي دابا داكشي نساه. واخويا قول لي اش كتعاود؟ بخير. كي غادي شوية مع l'école؟ شنو، نطلعها وندير لها follow، نقول لها من بعد ولا عماك. يلا. وقال لك هو اللي كيكتب. يلا طلع طلع وانت اللي كتكتب. السلام عليكم، انا ندير لك follow، انا راه عندي لك follow، عندي لك follow اختي. واخا. يلا انا درت لك follow روان، من بعد ولا عماك، يلا خلينا معاك. لا لا، خليني معاه، خليني معاه. بلاتي نبقى نتعاود معاك شوية ونطلع لعماك. السلام عليكم، كي داير؟ راه ليش للدار بالفرحه بحال رافينا فاش بغى يمشي للبارس. اقسم بالله ما دخلت بقيت عندي والو، بركت وبركت وبركت، ما عندي والو. الحمد لله بلادنا زينة. ادريس. الصباح غتفطر بالبيض مقلي، 4 البيضات المهمه. والفريت والفريت. شهيتهم. دريس دريس. قولي لي انت فين ساكنه؟ كي غادا مع الوقت، فين ساكنة؟ انا بنت كازا. هنا بلاصة في كازا، روش نوار؟ سيدي عثمان. سيدي عثمان من المجمر. لا لا والله من المجمر، حدا سيدي عثمان، حدا فين ساكن دولي برا، حدا العنق. لا لا اوي. لا هي صيفطت لي وحده عاوتاني، وحده اخرى نطلعها. قال لك هو اللي كيكتب، قال لك هو اللي المورفي راه دار لايفات غيبان. هاي هي. راه الله ينورك يا استاذه خالده، الله ينور. بخير. الحمد لله، كيفك انت؟ جمال ارحب، الحمد لله تمام، انت؟ الله ينورك يا جميله، من وين ان شاء الله؟ من سوريا. انا مغربي. شرفنا، فرصة سعيدة. انت من سوريا ولا من لبنان؟ لا، من سوريا. لا، انت من لبنان. أنا جمال لبنان. لا، يعني بعد جمال السوريات ما في. لا اكيد اكيد، لكن ما شاء الله انت سلسه كثير، مهضومه، الله ينورك، بحبك. هاي ما خص انا البنت بقى من اي بلد، حسب طبيعة البنت شخصيتها كيف. عمرك ما تمشي عكس الطبيعه، عمرك ما تمشي عكس الطبيعه. انا راح اعمل لك follow. شو اخبارك؟ نورت عيني، الحمد لله تمام. شهر 6 شو عندك فيه اجندتك؟ اجندتك شهر 6 في الاجندة شو عندك في شهر 6؟ ما عندي. ما عارفش. ليش؟ عشان انا رايح فرنسا وعشان العب مسابقة هناك، لو كنت حابة تروحي معي، فيها جيرارد بيكي، فيها يامال، فيها نيمار، فيها ميسي، مرحبا بك. لا لا، سكتي، فيها بويسات هنا مزيانين عندها هادو. سكتي سكتي، كنعرف في الزين لامك. كنت انا صغير كنتفرج في ستار اكاديمي وملكة جمال ديال لبنان مزيانه، فيها ما يدار وبيضاء. سكتي ما تضحكيش. الله ينورك، انت كثير مهضومة والله. والله هيدا من ذوقك. خاصك ديري اشهار، والله الا خاصك ديري شي اشهار الاكشيفيا، اقسم بالله. انت تيجي عندنا المغرب والله يكون كله حلو بنورك. تسلم تسلم تسلم، كلك ذوق. اسالك اخر سؤال، انا عشان عندي شغل، رايح الان على العيادة عشان انا دكتور وبعمل لايفات، يعني مرة مرة بعمل live، انا دكتور عندي عياده. لا. لا. والله العظيم والله، شوفي شوفي. هي ثقيلة يعني، ما بتصدق هاي. شوفي شوفي، هذاك دي كيجس النبض، هذاك اللي كيجس النبض القلب. علشان رايح اسالك اخر سؤال، الله ينورك يا ليما. طب لحظة، حضرتك دكتور؟ لحظة. شرايين؟ لا، انا عملية جراحية اختصاصيه للركبه. الركبة؟ اللي يعني الساء. يركبك ابو ملعون ان شاء الله، كذب كذبك. الله ينورك. شوفي انا عشان والله بيرنوا لي، عشان دكاترة اخواتي بيرنوا لي، اكيد اكيد عاجل، لانها الرئيس مالي، رئيس مالي. فكرة احسن، انا عندي فكرة سهله. لا هي العملية حساسة شوي، لان الابن رئيس مالي جا عندنا هنا لفرنسا، راح اعمل له العمليه. ابن رئيس مالي، بقول لك ابن رئيس مالي، احترميني واحترميه. انت متجوزة؟ لما تحكي شيء تصدق، كذب كذب. هو ما متجوزاش، انت مرتبطة؟ Mingles welcome. لا. Oui، مجوجه وما مرتبطاش. أه؟ انت مو متزوجة يعني؟ لا لا، عايشة لوحدي. اكيد. يلا دريس. انا مجوجاش بالي بها. خلوكم أنا أنزل، تمام؟ باغيك دريس، باغي يقول لك واحد حلعب جوج معك كلمات. جولة يا ليما، OK. باغي يلعب الجوله. آه. يلا ماشي، بشوفكم وكي بعدين. دايرة روان، سيري سيري سيري. اصلا انت وشك وحش. مين؟ انت اصلا انت وشك زي الطيب، اصلا انت تكبري علينا وعلى الشعب المغربي، وشك زي جي عندي انا دي تبلي عليا، قال لي ادريس تلعبي جولة تجي تصغر بدريس. يعني.